بص يا صاحبي، انت دلوقتي بتتفرج على الفيديو اللي هيغير حياتك لو ركزت فيه للآخر. في الفيديو ده هقولك ازاي تكسب اول $100 من الانترنت من غير ما تدفع ولا جنيه ومن غير اي خبرة كبيرة. يلا بينا نبدأ على طول، وما تنساش بقى اللايك والاشتراك علشان الفيديو ده يوصل لكل الناس. يلا بينا. الخطوة الأولى، عايزك تختار مهارة بسيطة. أول خطوة لازم تسأل نفسك سؤال: ايه الحاجة اللي انا بعرف اعملها كويس او ممكن اتعلمها بسرعة وامشي فيها؟ مثلا زي كتابة المقالات، تصميم صور، كتابة حاجات بسيطة، او حتى تدير صفحات فيسبوك او انستا او يوتيوب لناس تانية. او لو مش عندك مهارة، خش على يوتيوب دلوقتي وتعلم اي حاجة بسيطة. الموضوع سهل مما تتخيل. دي كانت اول حاجة. ننتقل بقى للخطوة التانية، والمطلوب منك انك تعمل بروفايل يشد. انت دلوقتي عرفت هتشتغل ايه، حددت شغلك في الفكرة الاولى. تمام كده، حلو جدا. افتح موقع زي فايفر او ابورك او حتى خمسات لو عايز تبدأ باللغة العربية. اعمل حساب هناك واعمل بروفايل واكتب فيه ليه، ايه العميل اللي هيستفاده، وخليك صادق وانت بتكتب، وكل حاجة واضحة ومختصرة علشان لما العميل يقرأ بسرعة. وكل حاجة تكتبها بصدق وتأني، وركز كويس وانت بتكتب الحاجات دي، لان اللي هينطبق على المعلومات اللي انت بتكتبها هو تعاملك مع العميل. يعني انت هتكتب وتقول مثلا انا بصمم لك صورة من اول مرة، مثلا ممكن في خلال 24 ساعة اصمم لك او اترجم لك مقالة كاملة، او اترجم لك مثلا صفحة كاملة، او احول لك ملف من PDF لوورد، وتكونوا مثلا عبارة عن اسطر نصوص، واحولهم لك لPDF بعدين وورد، اللي العميل عايزه او اللي انت مثلا هتكتبه في المقال. فاللي انت تكتبه في البروفايل بتاعك حاول انك انت تطبقه على العملي، تطبقه للعميل اللي هيدخل لك. يعني اوعى تكتب كلام يشد. انا عارف انه الكلام بيشد، بس لما يشد العميل انت كده هتخسر معاه كلامك وليس فلوس. يعني مش هيقدر يديك اي فلوس، لان انت هتقعد تتكلم معاه وانت الحاجات اللي انت كاتبها محدش هيجيلك بعد كده، وهتكون خسرت اول تقييم من اول عميل ليك. تمام. فحاول على قد ما تقدر الكلام اللي هتكتبه تكون تقدر تعمل بيه علشان الامور كلها تمشي تمام، وما يحصلش معاك اي خلافات او اي حاجات عند مدردشتك مع العميل او يجيلك اول عميل. تمام. والخطوة التالتة، ازاي تجيب اول عميل اللي الكل بيقف عند الخطوة ديت، وهنا السر كله. علشان تجيب اول عميل بسرعة لازم تعرض شغلك يكون بسرعة قليلة جدا. تمام. هدفك مش تكسب كتير دلوقتي، هدفك انك تكسب تقييمات كويسة وتبني سمعة حلوة. لو مفيش حد طلب منك شغل، حاول ابعت للناس عروض وخلي عندك مرونة. يعني لو تقدر تعرض شغل تجريبي او خصم لاول عميل، يبقى كده انت كسبت ثقة سريعة وكسبت الناس، وبعد كده هتكسب فلوس بإذن الله. بس حاول في البداية اكسب ثقة الناس، اكسب انهم هم مقتنعين انك انت شخص فعلا، او مؤمنين انك انت شخص بتقدم لهم الخدمة بسرعة، بتقدم لهم حاجات كتيرة ممتازة جدا. اوعى تخليهم يشكوا فيك في يوم، اوعى تخليهم. يعني بص بقى، انا عايز اديك حاجة: خلي العميل دايما على صح، العميل على صح، على مش على مثلا انك تناقشه. العميل دايما على صح. انا عارف انه العميل بيكون شخص بيفكر تفكير غير اللي انت بتفكر فيه. زي ما انا اكون شغال في مكان، ودي قاعد في المكتب مثلا موجود ومش عارف ايه اللي بيحصل، ويطلع هو الصح ويقول لك لا انا عارف انه كذا كذا. وانت تكون شغال مثلا وعارف انه انت الشغال انت الصح، وهو قاعد في منطقة تانية يقول لك لا الصح انك تعمل كذا. فالعميل دايما على صح. انا عارف انه العميل دايما بيكون على غلط، وبيكون في حاجات غلط هو بيعملها، بس انت حاول مشي مع العميل وخلي العميل هو اللي على صح. حتى لو فيها غلطات اثناء كلامه، او في غلطات بقول لك اعملها وانت شايف ان الحاجه دي لو عملتها تبقى غلط عليك وعليه كمان، لما يقول لك هو ايه اللي حصل، لا انت مشي مع العميل، قول له ماشي طيب ماشي. ناقش العميل بهدوء. يعني حاول انت خد العميل على قد عقله زي ما بيقولوا، او انك تناقشه بس نقاش يكون بعيدا عن الغلط. يعني اطلع ماشي، الغي عن الموضوع وادخل في موضوعك انت. قول له طب انا ايه رايك
لو انت عملت كذا ممكن يأثر على المشروع بتاعنا او على المدونة بتاعتنا. لو حطيناها مثلا PDF، ليه ما تخليش مثلا وورد بحيث انك انت تقدر تعدل عليها؟ يقول لك لا انا عايزها PDF، يقول لك انا هعدل عليها وعايزها PDF، قول له لا ما ينفعش، انا مثلا ممكن اعملها لك وورد لو عايز تعدل عليها. مش تقول له لا بقدرش اعملها لك PDF، اصلك انت مش هتقدر تعدل عليها وده مش شغلي وانت. لا، قول له مثلا لو في يوم هيصادفك الحوار ده، العميل يقول لك انا عايز المقاله ديت او النص ده تحوله لي، تاخده نسخ ومش عارف ايه وتظبطه وتضيف لي عليه كلمات وانا هراجعه من وراك واعدل عليه واعمله لي PDF. انت تقطع الحوار من اوله وتقول له عايزه مثلا PDF مفيش مشكله، بس انت لازم تعدل عليه وبعد كده انا هعمله لك PDF. يعني انا هعمله لك وورد في البدايه وانت تاخده وتتاكد منه، عدل عليه براحتك وحط الكلمات اللي انت عايزها، واذا في حاجه غلط قول لي عليها، وبعد كده ابعت لي النص وبحوله لك لا PDF براحتك وخده، لان لو حولته لك PDF مش هتقدر تعدل عليه. مش تجيب له في البدايه وتقول له لا ما ينفعش ومش عارف ايه، لا، ابعد عن الحاجات دي دايما. تمام، حاول ابعد علشان تقدر تكسب الناس، والناس يكتسبوك ويكسبوك ويكسبوا ثقتك ويكسبوا كل حاجه فيك. تمام. وطبعا انا حابب اديك نصيحتي ليك، اهم حاجة اوعى تزهق بسرعة، لان الشغلانة ديت اللي بتكون عبر الانترنت وخاصة الربح من الانترنت في مواقع زي كده بتطول شوية، فعايزك ما تزهقش بسرعة، وطول وكمل واوعى تستسلم، اوعى في يوم تستسلم. وعايزك تبص بنظرة للناس اللي نجحوا قبلك، كلهم بدأوا من ولا حاجة ودلوقتي بيكسبوا آلاف الدولارات. الموضوع محتاج وقت وصبر وتطوير مستمر، بس النتيجة بالأخير فعلا تستاهل. أنا عايزك فعلا لما كل ما تزهق وهسيب الشغل ده، عايزك تبص للناس اللي كانوا زيك وبقوا دلوقتي معاهم آلاف الدولارات. تمام، دلوقتي بقوا عاملين ازاي معاهم آلاف الدولارات ما شاء الله، فعايزك تبص لهم في الحاجة دي. الناس بتقولك لا ما تبصش لحد تاني، لا أنا عايزك لما تيأس تبص لهم. تمام كده، أتمنى لك التوفيق، أتمنى لك إنه أنت كشخص تنجح في مشروعك، من أول عميل يجيلك، من أول عميل يكسب ثقتك. تقييمات اهم حاجه، ركزوا على التقييمات، التقييمات هي اللي بترفعكم وبتخلي العملاء طبعا يكسبوا ثقتكم. ما تقولش ان انا هعمل حساب تاني وهدخل منه. التقييمات ازاي بتيجي؟ التقييمات لما انا ادفع لك الفلوس بيكون في عندي التقييمات النجوم، بقيمك لما ادفع الفلوس. بعد عمليه الدفع اللي بتحصل بيني وبين العميل، العميل اللي دفع لي فلوس بيجي له تقييمات، فانا بقول له ما تنساش مثلا تقييم او مش عارف ايه او حاجه زي كده حسب التقييمات الظاهره عندي. ما تنساش النجوم، قيمنا ايه المعامله اللي كنا نتعاملها معاك، حاجات زي كده. فبيبدا العامل يقيمك وبس كده. تمام، فحاولوا بالله عليكم اشتغلوا على الموضوع ده وربنا يوفق جميع صناع المحتوى. وفي النهاية حابة أقولك لو وصلت للأخير فأنت ناوي تشتغل بجد. ولو عايزني أعمل فيديوهات تانية عن طرق الربح من الإنترنت وأكتر، مفيش مشكلة، اكتب لي في الكومنتات وقول لي إيه أكتر حاجة نفسك تجربها. وما تنساش تعمل اللايك بقى والاشتراك في القناة، اللايك من هنا والاشتراك من هنا، ونوصل بقى ل100,000 مشترك قريبا بإذن الله. أتمنى لك التوفيق كصانع محتوى، أتمنى لك التوفيق كشخص بتبحث عن خدمات عبر الإنترنت للنجاح، أتمنى لك التوفيق أينما كنت وأينما اشتغلت. ربنا يوفقكم جميعا، شكرا لكم، باي باي، ومن شو قنوات واشتغلوا، سلام.